partie هذه باش نزيد ن confirmer اكثر ونزيد معناها نتألق ونزيد نحاول نماركي ان شاء الله. كنا يد واحدة كيما قبل كان سي فوزي، كيما تو سي ماهر، كنا نخدموا ببعضنا، وان شاء الله جاي خير ان شاء الله. هذا حافز ليا باش نزيد نخدم على روحي ونقدم ما خير ان شاء الله. بالنسبة لماتش مصر كيف تشوف؟ ماتش معناها ما فيهش معناها ماتش نتاع كوره، ماتش نتاع زوز équipe ات مترشحين، زوز équipe ات قاعدين يحبوا يقدموا كورة سمحه، وان شاء الله نعديو partie سمحه ونربحوا ان شاء الله.